السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة معانا وصفة حلوة قوي، هو الكريب. اظن احنا كلنا بنحبها، وهي وصفة سهلة ومفيش اسهل منها. معانا المقادير اهيت، معانا بيضتين ونحط على البيضتين دول معلقة خل علشان ايه زفرة البيض وكده، ومعانا رشة ملح، ومعانا معلقة سكر صغيرة، ومعانا 4 كوبايات دقيق، ومعانا بالكوباية دي هنحط بيهم 3 كوبايات مية وكوباية لبن. يعني هو المقدار 4 كوبايات، دي 4 كوبايات ايه سوائل مية يعني. احنا هنحط 3 كوبايات في الأول. كل المكونات دي هنحطها كلها في الخلاط وهنضربها في الخلاط. هنحط 3 كوبايات الأول ونشوف الدقيق معانا، نشوف القوام معانا هو كده القوام المظبوط إيه ولا لا. احنا هنعمل سوا مع بعض اهوت. انا هحط كل المكونات دي في الخلاط وهضربها معاكم دلوقتي واوريكم. يا حبيبي انا كده حطيت هنا ال4 كوبايات دي، وحطيت رشة الملح ومعلقة صغيرة سكر، وحطيت البيضتين ومعلقة الخل، وحطيت 3 كوبايات مية بس. انا هضربهم دلوقتي في الخلاط وارجع اوريهولكم. لو احتاجنا الكوباية اللي كانت فاضلة هحطها معاكم. بصوا يا حبيبي، انا دلوقتي حطيت ال3 كوبايات المية، بس برضو ايه لسه تقيل. حطيت كوبايه لبن كمان، يبقى انا كده حطيت 3 كوبايات ميه وكوبايه لبن والبيضتين و4 كوبايات الدقيق ومعلقه الخل ورشه الملح ورشه السكر، وهضربهم بقى تاني. خلاص هو حبيبي انا كده عملت خلاص اهوت، نضرب كده بقى ده القوام بتاعه. قوام خفيف كده. هاخده دلوقتي اصفيه في مصفى سلك، عشان لو في اي تكتلات زي ما بيبقى فيه كده تنزل، عشان ما يبقاش ما احنا بنصبه في الحله بتاعنا وفي الطاسه بتاعنا ما يبقاش مكلكع. انا دلوقتي هصفيه في مصفى سلك وارجع لكم. بصوا حبايبي كده خلاص انا ضربتها كويس اهيت وصفيتها بمصفى سلك، وزي ما انتم شايفين القوام بتاعها بيبقى خفيف كده. هي ال4 كوبايات دقيق خدوا فعلا ايه 3 كوبايات ميه وكوبايه اللبن. عايزه تحطي ال4 كوبايات كلهم ميه براحتك، عايزه تحطي لبن برضو براحتك. هو كده ده القوام بتاعها اهو. بعد ما خلصتها خالص بقى وضربتها بصفيها بمصفى سلك اهو زي ما انتم شايفينها، واحط لها ربع كوبايه زيت عليها كده، واقلبها كويس كده بس لغايه ما هما اندمجوا مع بعض كده، واسيبها بقى ترتاح ربع ساعه. خلاص يا حبايبي انا حطيت الحله على النار اهي سخنه قوي، انا بمسحها مسحه زيت كده بسيطه ماشي. وبعد كده بحط الايه الكريب بتاعي كده. وخليكي خفيفه بقى بسرعه كده عشان هو سخن ما يمسكش على طول معانا. بسيبها على النار كده، احطها على نار متوسطه، بسيبها على النار كده. بصي بدأ لونها ايه، لونها يغير من هنا كده، يعني من نص ابيض لسه فيها العجين باينه اهو، وبدأ اللون بقى ايه يغير من الجوانب كده كده. هي بدأت ايه، بدأت تستوي معانا خلاص. هي كده بص بدأت اهي، بدأت ان هي تتحمر معانا. انا مستنيه بس تاخد لون شويه من تحت وهبدأ اقلبها. هوريها لكم بس عشان اعرفكم ان هي بصوا هي لسه من تحت لسه ما استوتش شويه، بس تاخد اللون من تحت اقلبها واوريها لكم وانا بقلبها. خلاص بصوا يا حبيبي كده، وخلاص هو كده استوى. هبدأ بقى ان انا ايه اقلبها على الوش التاني كده. بصوا سهل قوي، مفيهوش اي حاجه، والعجينه مظبوطه جدا جدا كده يا حبايبي. انا كده لسه شايلاها من الحله اهو، دي شكلها. انا اول ما بخرجها بحطها حتى هي لسه سخنه اهو، بحطها كده واغطيها بحته نظيفه عشان تفضل طريه بالشكل ده. هخلص بقى الكميه كلها وارجع اوريهولكم بعد ما اخلصه كله. في طاسه على النار كده نحط معلقتين سمنه كده، واحط عليهم 3 معالق دقيق. احط 3 معالق دقيق مليانين كده، ابدا اشوحهم كده. كده انا بعمل بشاميل عشان هنعمل اكله حلوه قوي بالكريب دلوقتي. اشوح الدقيق كده بس لغايه ما ياخد لون معايا، وبعد كده انزل عليه باللبن. بس كده يا حبايبي انا حطيت اللبن، حطيت 3 كوبايات لبن. بدأ يدخن معايا على النار اهو. تفضلي تقلبي فيه برده كده ما تسيبوش. هحط بقى معاه دلوقتي شويه ملح وشويه فلفل اسمر ومكعب مرق، وهحط معلقتين جبنه كيري بيخلي طعم البشاميل حلو قوي. احط مكعب المرق اهو، احط معلقتين جبنه كيري، احط شويه فلفل اسمر شويه صغيرين يعني، احط شويه ملح بقى بس ايه اما ادوق كده عشان مكعب المرق بيبقى حادق شويه.
وخلاص كده قوامه بقى حلو قوي، بس هنسيبه يغلي برضه غلوه كده عشان نضمن ان يكون الدقيق استوى فيه. بصوا القوام بقى كريمي وحلو قوي. خلاص هو بدأ يغلي معانا اهو، ده خلاص استوى. اطفي عليه. ايه، هعمل الكريب هنا في الصينيه. انا معايا معلقتين صلصه كده، صلصه طماطم عاديه، معلقتين صلصه عليهم معلقتين ميه، حطيت عليهم شويه ملح وفلفل بصوص. هحطهم بقى كده، واحط معلقتين بشاميل كمان. ومعايا هنا لحمه مفرومه انا معصجاها ديت، نص كيلو لحمه. انا بشرت لها بصله وحطيتها شوحتها على النار، وحطيت عليها ملح وفلفل وقرفه وجنزبيل، وحطيت عليها مكعب مرق، ونزلت عليها بكوبايتين عصير طماطم، وسبتها لغايه ما اتسبكت بقت معايا بالشكل ده. ومعايا زيتون اخضر واسمر، ومعايا طبعا جبنه رومي وجبنه شيدر. هجيب الكريب بتاعي هنا كده واحط فيه، يعني ما تحطيش لحمه كتير قوي يعني عشان تعرفي تقفليه، يبقى على صغير. احط عليه شويه زيتون، وممكن احط جبنه رومي وجبنه موتزاريلا جواه برضه، بس انا هحط الجبنه رومي وجبنه موتزاريلا على الوش كده، واحطه كده. هعمل معاكم واحده كمان اهو. والفها كده، اقفلها من الجناب عشان الحشو ما يطلعش بره كده، واحطها كده. خلاص انا عملت اهوت الكميه دي. هبدا بقى هنا ادهن وشها بشويه صلصه كده. مش ضروري، لو مش عايزه صلصه براحتك برضو، بس عادي يعني، هي بتديها طعم حلو. وابدا انزل عليها صوص البشاميل اللي احنا عاملينه. بس كده، واحط على وشها بقى جبنه موتزاريلا وجبنه رومي، وادخلها الفرن واوريها لك لما تطلع. دلوقتي حبايبي هنعمل كريب معاكم، كريب حلو عشان يبقى عملنا حادق وحلو. وعملنا عجينه الكريب. احنا الاول هنتنيها. بصي، انا بسيب جزء كبير كده مفروض، والربع الربع بس هو اللي بتنيه. واحط كريم شانتيه كده، مش هحط كتير يعني. احط لها فواكه دلوقتي. انا فردت الكريم شانتيه كده، واجيب قطع فراوله كده احطها بقى كده. خلاص كده انا حطيت الفراوله اهو. ومعايا صوص فراوله برضو، هحط منه شويه كده. ابدا اقفلها. بصوا الشكل، انا بقفل كده وارجع تاني اعمله كده كده. شفتم انا حشيتها خلاص اهو. بصوا بقى منظرها اهي، الكريمه والفراوله طالع منها حلو قوي. هنجيب بقى بس كده صوص شوكولاته او معلقتين نوتيلا، وهنحط بس خطوط هنا كده عليه كده، ما نكترش، هو خطوط كده بس وخلاص. دي كده اول واحده حلوه معانا. ممكن تعمليها بموز على فكره. بصوا تاني واحده حلوه معانا، احطها فاضيه خالص ما فيهاش حاجه. هتنيها برضو نفس التانية كده اهي، واعملها كده اهو كده. هبدا احط عليها بقى صوص كراميل. احط عليها جناش الشوكولاته او النوتيلا برضو. احط عليها اللي هو الصوص الشوكولاته البيضاء. ان شاء الله انزل لكم الصوصات دي كلها برضو. احط عليها نوتيلا برضو. بس كده. ده كريب الشوكولاته اللي بنجيبه من المحلات وبيبقى غالي، وهو ما فيهوش اي حاجه، شويه صوصات كده محطوط عليه وخلاص. وده كريب الحلو اللي بالفراوله. كده حبايبي انا عملت الحلوات اللي بالفراوله واللي بالصوصات اللي مش شاكله على بعض، وده بالنوتيلا والجناش. زي ما انتم شايفينه كده، احنا عملنا كريب، عملنا منه الحلو. هوريكم دلوقتي الحادق معانا هيطلع من الفرن.
الكريب اللي احنا عملناه في الصينية بالصوصات الجبن والبشاميل، شوفوا شكله روعة وتحفة، بالله تحفة تحفة، وريحته ما اقولكوش. بصوا تحفة تحفة. عايز اطلع لكم واحدة اهي، طالعة بحالها اهي زي ما هي، زي ما انتم شايفينها كده، وصوص الجبنة عليها كده والبشاميل، جميلة قوي. ما تنسوش بقى لايك وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. سلام.